ما عم صدق، عن جد ما عم صدق. معقولة يروحوا الدور علي مشان كم كيلو؟ يعني كيف ما بيخبروني؟ طيب طيب انت حاولي تكتري اكل وتقللي حركة، بركي بتسمني لك شوي من هون لتشوفيهم. يعني اليوم ما شاء الله عليكي حرقتي كثير. عن جد ما لازم اتحرك ابدا، وهي قاعدة مشان ما احرق ولا كالوري. بس المشكلة عندي موعد مع المخرج. يا الله كيف بدي اصير مثل هنادي بيوم واحد؟ خلص ما لازم اتحرك ولا شوي. هي قاعدة. لك انا لو مني ومنك بنبسط، على الاقل اجت رفيقتك ون بست. هي يا حوبة طلعي فيني هون عم حاكيكي. ما بدي اتحرك مشان ما احرق ولا كالوري. ايه لا اوعي اوعي ديري بالك، لازم تنبسطي. يعني هلا بتعرفي انه هن اذا ما قبلوكي فمن شان وزنك مو مشان موهبتك. ها هي اجت سميحة. انا اجيت. شو بها هي؟